السلام عليكم. نهار جديد وفيديو جديد. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يعجبكم، راه واخا غير قصير وهكايا ما كاملش، ونتمنى ان شاء الله طولت عليكم، قلت نطلع عليكم بهذا الفيديو هكايا البسيط، واحد كيكة هكايا بسيطة. شوفوا هاد الكيكه هادي راه عيد ديال الماء، يعني ما فيها لا بيض لا حليب لا داكشي معقدات ما فيهاش، فيها غير هكا دايرة فيها جوج كيسان ديال الماء، كاس ونص تاع سنيده، نص كاس زيت، يعني جوج معالق هكا ديال الخل، جوج خمارات وصافي. هكايا كنطربها مزيان بالماء صافي، وكنديرها طيب. من كطيب هكا شفتوها كيفاش كتجي تبارك الله منفوشه وكتجي غزاله وصافي. هكايا كندير لها واحد شوية د الكريمة هكايا عندي كندهن بها من الفوق، وكندير لها هاد ال glace هكا هي فيه كويس تاع الماء، معلقه سنيده، معلقه نشا، معلقه سميتو الملون صغيرة، اي صغير هكا قول راس معلقه، يعني معلقه ما عامراش ديال الملون وصافي. هكايا كتجي هكا كنخوي فوق منها هكايا عاود داك اللوين هكا صفر، ندير شوية ماشي بزاف، عي هكا يحيد لي داك اللون، نهرس اللون الابيض وصافي. وكتجي هكايا من الفوق هكا كنزوقها، نتوما غتشوفوها معايا كتجي حلوة زوينة، يعني هكايا الوليدات ال goûter مع عشية كتجي رائعة في الصراحة. انا كنت نصايبها كيكة عادية من شوية عندي شوية الكريمة، وملي درت الكريمة قلت ندير فوق منها هاد شوية ال glace، يعني شي حاجة هكا كتجي زوينة وكتفرح الوليدات هكايا، يعني كتجيهم بحال حلوة د la crème، واخا هي هكايا ما قطعتهاش يعني من الوسط، يعني كي جبدتها كي من الفران خليتها تبرد ما سقيتها ما والو، حيت دوك الكيكات اللي كيتصايبوا بالماء بلا ما تسقيهم، حيت اصلا تيجيو هشاش، يعني الا سقيتهم غادي نعيط تلصقوا لكم، يعني بلا ما تسقيهم خليهم هكاك عادي، نديروا فوق منهم كريمة دهنوهم، ديروا على ال confiture والكوك اللي عجبكم، ديروا الشوكولاتة اللي عجبكم، المهم كتجي هي بلا ما تسقيوها ما والو، الا سقيتوها راه صافي غتتعجن ليكم، حيت عارفين هاد الكيكه وداكشي تكون الماء كتكون حساسة يعني. ونتمنى هاد الفيديو ان شاء الله يعجبكم، راه طليت عليكم بواحد الفيديو هكايا قصير. الى عجبكم يا الحباب ديالي ما تنساونيش من الاشتراكات ديالكم، من اللايكات، من ال partage. الله يجازيكم بخير. والله الا غبرت في الصراحة، والله الا غبرت، العكز هو اللي دارها لي، تنطلع على القناة تلقى الفيديوهات ما طالعينش، صافي طلع لي الدم، قلت انا نبقى نحط الفيديوهات وهما ما طالعينش، صافي ما نكذبش عليكم تعصبت ومليت والله. واخا تنقول زعما راه واخا ما كاينش نغامر وندير، ولكن تجي واحد الوقت تيشدك يعني الاكتئاب ديال القناة، والله الا كتشوفيها طايحة يعني ما كتشجعش، ما كنشوفش المشاهدة يعني طالعه، لايكات كاينين، يعني كاينه واحد التحركات في القناة ما كاينش، كنطلع عليها كنلقاها ناعسه، يعني ما كاينش شي رواج فيها، ما كاينش بحال شي حاجة هكا كتبيعها وما تيساوم منك حد، بحال هكا قانتي انايا. والله الا كنطلع عليها تلقى شي حد هكا ما داخل ليها، ما كيشوف فيديوهات، ما تيدير لايكات، ايوا صافي وانا نعكز عليها، ما بقيتش حطيت كاع، ما بقيتش كاع صورت لا حطيت، طليت عليكم بهذا الفيديو قصير هكايا عنص وما كاملش يعني كيكة وداكشي انا كملتها لكم هكايا عب ولا ما شفتوهاش، يعني هكايا كنصايبها وداكشي. ونتمنى هكايا الا بانت لكم زوينة وبغيتو المقادير ديالها وبغيتو تشوفوا الطريقة هكايا كنصايبها، نقولوها ليا ونصايبها هكايا، خلوها ليا في التعاليق ونصايبها هكايا وبالتفاصيل ديالها بكلشي، لو تشوفوها كيفاش كتجي. راه كتجي في الصراحة كيكة عائلية وكتجي غزاله، وكتجي في هاد المول هكايا كتجي رائعة وغزاله. ونتمنى حبابي تعجبكم، ولا اللي وصل معايا حتى لهنا ما ينسانيش من واخا شوفوا التعاليق، واخا عير وريضه، واخا عير اي حاجة بسيطة منكم هكا في التعاليق راه كتشجعني، والله القسم كتشجعني. ما كنلقى التعاليق تيشجعوني، كنلقى والو راه عافي، راه انسان صافي ما كيتشجع ما حتى شي حاجة. اي حاجة خليوها لي الله يجازيكم بخير. ونتمنى ان شاء الله تبارطاجيو. لاول مرة غادي يزور القناة ديالي ما ينسانيش من الاشتراكات ديالو، الله يجازيه بخير. و like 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 هو اللي تيطلع الفيديو في الصراحة، الا ما كانش like ما كاينش فيديو، ما كيطلع ما والو، كيبقى هكايا كيشوفوا واحد جوج صافي، ما كيتعرضش يعني على ناس اخرين. الا دار فيها سميتو كيتعرض على ناس اخرين لايكات وداكشي. ونتمنى ان شاء الله هذا الفيديو طليت عليكم خفيف ظريف عليكم ان شاء الله، والى فيديو مقبل ان شاء الله نجيب لكم شي حاجة اخرى زوينة وتكون جديدة.